تاديبي من اركال تقدي شلي بايان واي ما كنت اقول لك كثير كان مرت في كده كان مرت في كون يا كلام كجيه بايان بقدر اجي بنا ويلكم بابا ستوب रुको जी रुको تاركور بزاد تشبيه شو تاركور خطرناك دي يو كل نيجي بوس بورا يعرفون لا مريض ده بس بورا هول نيجي بشو بروح هلا فارتي بروح هلا فارتي بس بس شوف بدي فاتي بس بس كومني بس شوف بدي بس اه